شوفوا معايا الوصفه. نحتاج عندي كميه تاع زيت زيتون اللي تحب ماكلتها تكون صحيه وبنينه. استعملت اوليزوا ما شاء الله. درت هنايا كميه تاع الدجاج، وعندي 4 فصوص تاع الثوم مع حبه تاع البصل تكون كبيره. قليت هذاك الدجاج مليح مليح، ومن بعد زدت له هذيك البصله اللي كنت رابيتها. وهنا درت التوابل، عندي شويه تاع الفلفل الاسود، سكنجبير، كركم، توابل الدجاج، عندي عود تاع القرفه وزوج ورقات تاع الرند. عندي هنا كميه تاع الزروديه قطعتها كيما هكا مع الزيتون اللي كنت درته في الماء، يعني صمته في الماء، خليتهم يتقلاو مليح مليح. زدت لهم الزعفران الحر ومرقت بزوج كيسان تاع الماء. بلحت لاكوكو تاعي وخليتها حتى بدات تصفر. نقصت لها النار وخليتها مده 20 دقيقه، يعني يطيب مجمر وثقيل على خاطره. شوفوا معايا المرقته كيفاش تجي واللون تاعه والبنه ما نحكي لكم. جربوا.